ولاني لاحظت واحد القضية زوينه، اياد عاقل على النهار وعاقل على فين درتي داك النشاط وفين مثلتي، مهتم بالانشطه اللي كدير. يعني انت عزيز عليه بزاف، كيلعب الدور ديال الاخ الكبير كيف ما خصو يكون. بودكاست داريجا كيدز. كاينه ولا لا؟ كتحسي بها، كتحسي انه خوك ديما معاك وراد لك حتى هو البال ومتبع الانشطة اللي كديري بالنهار والتاريخ، ياك؟ دابا هاد المسرحية راه كانت نهار كانوا مشاو 3 ايام، كنا مشينا 3 3 ايام و4 لكازا. و5، 3 دجنبر و4 و5. شفت ديك التاريخ نيشان بالضبط. هو كيبانوا دوك الصفات ديال العالم، كيبانوا حيت العالمين normalement انا اللي عارف كيكون كيعقلوا على ال détail، على التفاصيل. ونكملوا مثلا. واخا دابا دوينا في التمثيل، كاين شي حاجة اخرى تبغي تقوليها لي؟ حيت انا هادو هما مثلا المسائل اللي نبغي نعرفهم. كاين شي حاجة اخرى تبغيني نعرفها؟ صراحة لا. يعني مثلا شنو قلنا التجارب ديالك اللي درتي قبل. اول مرة مثلتي كنتي في التحضيري، هذا التفصيل عطانا لنا السي اياد. كانت في الدار. دار قبل ما التحضيري. كنت كنت في الدار، كنت كنمثل في الدار. كنتي يعني كندير بيا انا. كنت كنمثل في الدار مع كنت بيا انا. كنت كنمثل في الدار مع كنت كنمثل في الدار بالالعاب، حتى هما كانوا كيمثلوا معايا، كنحس بهم بحال ممثلين des camarades معايا. وكنت كنتفرج في stand-up، وكنت كنتفرج في stand-up بزاف لانه كان كيعجبني. وكنت بعض المرات انا كنت كنكتب انا سكريتشات وكنبقى كنعاود غير العائلة وصافي. واياد كيدخل معاك، كتجري اياد معاك باش يمثل مع المونيكات. كنعطيه حتى هو دور، كنقول لها شنو تقول، شنو تقول. المونيكات جالس كنقول لها شنو، جالس كنقول، كتقول لي شنو. وكيزيد يعطيني افكار اكثر باش في اننا نزيدهم. كيقول لي نقدروا نزيدو نديرو حتى هادي وحتى هادي باش تجي مسرحية واعرة. سهل. غنمشيو ندقوا على شي موهبة عند السي اياد ونعاودو نرجعو. قول لي مثلا شنو قلتي لي؟ قلتي لي الكره، قلتي لي ال robotique والتفاصيل ديال الكره. والتفاصيل ديال الكره. فاش ندوي في الاول ندوي في الكره التفاصيل ديال الكره. راه هي في كره نيت. يعني انت كتلعب كره. شنو ال poste اللي كتلعب فيه؟ الوسط. milieu terrain. انت اللي اختاريتي هاد البلاصة هادي من الاول ملي بديتي تلعب الكره، ولا كيفاش جات باش انك اختاريتي ال milieu ما اختاريتيش تكون مهاجم ولا مدافع ولا؟ كنت كنلعب في الدفاع ولكن ما عرفتش بدلت. حسيتي واحد استاذ ديال الرياضة قال لي كنت كنلعب في الدفاع، قال لي العب في الوسط. لعب الوسط. لعب الوسط. يعني هو شاف كتلعب مزيان الوسط، جاتو بلا كيلعب مزيان الوسط. وشنو هما الادوار ديال خط الوسط؟ عطا كره للمهاجمين باش يماركيو. دابا خط الوسط يمكن كاينين فيهم جوج ادوار، يمكن كاين خط الوسط ثلاثة. ثلاثة. التفاصيل بداو يبانوا. تفرجي التفاصيل بداو خط الوسط الهجومي، الخط اللي كيهاجم مرة قدر شوية يرجع يدافع، وكاين خط الوسط اللي كيدافع كيهاجم وكيدافع اللي كنلعب فيه انا، وكاين اللي كيدافع وشوية كيهاجم بحال اللي كيهاجم بحال ابراهيم دياز. ابراهيم دياز كيهاجم هذاك 100%. زيد. واللي كيدافع امرابط يمكن. لا امرابط كيدافع بزاف. هذا كيدافع بزاف. كيدافع شوية. العيناوي كيدافع شوية وكيهاجم. وانت شنو قلتي لي شنو البلاصة انت كتهاجم وكتدافع بجوج، ويعني انت كتاخذ يمكن الكره من عند المدافعين او نقدر ناخذها من الخصم ولا تاخذها من الخصم وتطلع والهدف ديالك تطلع على المهاجم باش يماركي. ما تقدرش تماركي les assists دابا ياك. كيتسموا شنو كيتسموا les assists؟ هو التمريرات الحاسمة. التمريرات الحاسمة تقدر تضرب التمريره الحاسمة ولا تمريره مفتاحيه. شنو هي التمريره المفتاحيه؟ مفتاحيه بحال دابا نفترض انك انت الوسط هنا والداير لا انت تلعب مع واحد الداير ديال اليمين، تعطيه تمريره مفتاحيه غيمشي غيدخل بها غيعطي assist غيماركي. انت اللي تسميتي خلقتي الهجمة، انت اللي درتي داك المفتاح باش يمشي داك البيت يتمارك. برافو عليك. وكتلعب في شي فرقه ولا يعني احتراف؟ فين كنتي كتلعب؟ سيرفانتس ديك اللي كنا في كاستيا. كنت كنلعب فيها ولكن هاد العام ولاني غترجع. غنرجع الكره في الدم. وكتفرج في كره حتى هي. هنا ملي ندخل معاك في التفراج يعني كندويو في التحليل التفاصيل. كنعلق انك تعمل المعلق. بالله عاقل معاك اللعيبات. بودكاست داريجا كيدز. اريج. التمثيل ديالو. مثلا نجربوا شي لاعب مثلا، انا ما موجود. شوف انت موراها انا، انت موراها انا. كيفاش شنو انت تسولني عاوتاني؟ نسولك انت وسولني انا، وموراها غنعطيك التاريخ ديالهم، الا ما عرفتيش غنعطيك التاريخ ديالهم. يلا واخا، شكون يسول الاول؟ انت. نسولك انا على شي لاعب. سير. فين تبغي باش ما نبقى مثلا في الدوري الاسباني، انجليزي؟ الدوريات الخمس الكبرى اللي بغيتي فيها. الدوريات الخمس الكبرى: الانجليز، سبليون، طاليان، فرنسا، المانيا، هولندا. المانيا ماشي هولندا. شكون لاعب مثلا نمشيو لهادو اللي كيلعبوا دابا ولا نمشيو شوية قدام؟ انت ما عندكش مشكل، يمكن كي القدام كي القدام كي جداد. واخا الا دوينا نبقاو في المنتخب المغربي، المنتخب ديالنا قدام ما كنعرفهمش. شنو غنديرو؟ انا غنعطيك واحد وانت غتعطيني لاعب واحد، واريج غتعطينا شي لاعب، ونشوفوا شكون اللي غيكون عارفو فينا. مزيان هاد اللعبة هادي زوينة. donc نقول لك مثلا، نقول لك اشوف ساهل بزاف، تعرف بلي انا ظريف، نقول لك حكيم. عرفت كتقولها. حكيمي من يبدا المسيرة ديالو في فئة السنية كان كيلعب في ريال مدريد، دابا من الشامبيونز ليغ 2017، ولكن مشى لانتر ميلان حيت ما كانوش كيلعبوا، حيت كارفاخال كان شاد ديك البلاصة. هو اش كيتسمى داك البلاصة ديالو؟ جناح ايمن. ومشى لميلان. مشى لميلان بحمام الدوري الايطالي. ناري التفاصيل راه ما نقدرش نقولهم معنا. يزيد موراها مشى في 2020. ناري تعطيني بالتواريخ. سير زيد. كان مشى لدورتموند. كتزيد تحرجني زيد. لا 2019 مشى لدورتموند. من 2019 حتى 2021 كان في دورتموند، لما جاو الثانيين في الدوري الالماني مرة البايرن. شاف ديك الساعات انتقل لباريس سان جيرمان، ديك الساعات كان في دورتموند كيلعب. باريس سان جيرمان ديك الساعات كان ان شاء الله شراوها لذاك الامارات، كانوا عندهم فلوس. جاب ميسي، جاب نيمار، جاب مبابي، جاب رام، جاب كلشي. تما فاش كان كيدابز مع الريال على مبابي، نوع اللاعبين. جابهم، جاب ميسي منوعين. واخا مزيان معلم. شنو كيفاش ربعت يدي حيت صافي فهمتي، انا عارف انت اللي تربح. قول لي هاد اللاعب اسيدي، انا غنتحطيت في الامر الواقع، اش غندير؟ ما عندي ما ندير. لا جي شوف نعطيك شي واحد ساهل. ما كرهش. بالمر. الله صاحبي، هذا غير الموسم اللي فات كاس العالم للاندية. انا كنعرفو بلاتي بالمر بعدا، بلاتي كتعرفوش؟ ماشي تشيلسي. هذه هي المعلومة الوحيدة اللي عندي. مزيانه صافي، مزيان، ربحت، نجحت. دير شي بطوله، اخر بطوله داها، اخر بطوله تشيلسي هذه شحال من دات تشيلسي؟ شي العام اللي فات. شنو دات العام اللي فات؟ دات كاس العالم للاندية ياك، غلبوا باريس سان جيرمان. علاش هي اللي دات الشامبيونز ليغ من قبل؟ حيت كاس العالم للاندية اللي كان في الميريكان، اللي كان شاركت فيه الوداد، تقسم دور المجموعات. هي اللي داتها. ما كملتش انا، يمكن مع الوداد وحبست، ما كملتش الماتشات مع الوداد. راه غادي صعبتي عليا بالمر صاحبي، حشومه عليك. وشوفوا اريج، عطينا شي سميه ديال شي لاعب، واخا هو راه باين هو اللي يربح. انا بغيت عاوتاني نحط راسي في هذه المواقف المحرجة، ولكن باين هو يربح. قول لي شي لاعب نشوفوا. زياش. شنو ندير؟ انا عارف صافي ما غنديرو، انا نعطي معلومة وانت تعطي معلومة. سير. زياش انا اللي عارف عليه المغربي، بدا مع اجاكس. صافي هذا اللي نقدر نقول دابا. قول دابا انت واحد. من اجاكس مشى لتشيلسي. بلاتي، من تشيلسي مشى ل غلطة. مشى لتركيا. هي هذيك، مشى لغلطة سراي. ومن غلطة سراي مشى للوداد. لا مشى للوداد، قبل الوداد مشى لواحد الفرقة في السعودية، في قطر. الدحيل يمكن. الدحيل. donc مزيانه اريج، ياك مزيان طرب. ومن الدحيل قبل من يمشي للدحيل وغلطة سراي، علاش مشى من تشيلسي؟ حيت بقى كيدافع على فلسطين وما عرفتش بقى خرج على راسو. هذا ما نقولوا ليه. ومن موراها من الدحيل مشى للوداد. والبطولات هنا انا يمكن وصل finale الشامبيونز ليغ. هو ماشي كيلعب في المغرب، الشامبيونز ليغ. هو مغربي، هو كيلعب في المغرب مع المنتخب المغربي، ولكن كاينين دوك الاندية اللي كيبقى يلعب فيهم. ولكن فوقاش مشى للمغرب؟ منين بدا كيلعب كره؟ منين اختاروا لعب اول حاجة لعب في المغرب. لا انا كنلعب في الكره في هولندا، في اجاكس. اجاكس امستردام. بدا في اجاكس، ومن موراها الجمعية الملكية لكرة القدم هي اللي كتعيط للعابه اللي كيكونوا كيلعبوا في الاندية، حيت هو مغربي كتعيط له باش كيلعب في المغرب، والمدرب اللي كيكون كيلعب في المنتخب. من مورا البطولات قلنا Champions League وصل ال finale، ما داها. علاش اجاكس دات Champions League؟ وصل ال finale ديال Champions League. انا كنقول لك تشيلسي 2021 داوها. تشيلسي داها، voilà، دا Champions League مع تشيلسي وصافي. شحال في عمره دابا؟ 34 33 يمكن، ياك؟ في هاد الجوال يعني شوية. هاد السمية اللي عطات اريج انا وياك شوية، فهمتيني؟ تقاربنا واحد شوية égal. دابا نعطيك بلاتي، غنعطيك واحد اللاعب جواو بيدرو، عارف؟ حشومه عليك اصاحبي. غير قلت لك صعب عليك انت، صعب. صاحبي الكاميرا صاحبي وقول لي هادشي انت صعب. نزيدك واحد اخر. قول لي. تيل. عرفتي شنو خاص انت؟ خاص نجيب خويا صغير. عندي انا خويا صغير سميتو ايهاب، حتى هو خطير فاش خاصني نلاقيك بيه، وديك الساعة فهمتيني بيناتكم بيناتكم. انا تعدى عليا، انا خليتها تطفى الكاميرا وديك الساعة قول لي هاد السميات. واخا دابا غادي نهضروا، نمشيو دابا لثالث موهبة اللي هي الرسم. الرسم، قولي لي هاد الموهبة حتى هي باينة من الصغر. كنت مازال صغيرة. كنت كنخربق فاش كنت صغيرة، كنت غير كنخربق، وكانوا كيقولوا لي العائلة بلا راسنا زوينة وداكشي. كنت كنرسم العائلة اش كتجي عندي، اي واحد كان كيجي عندنا في العائلة كيجي، واخا حتى كيجي عندنا عاد كنرسمو، ولكن اذا علمونا قبل كنوجد الرسمة، كيجي كنعطيها ليه. يعني وكترسمني انا، يعني كترسمني انا، كترسمني ديال بحال هكا، شوف دير بحال هكا، حيت عاوتاني قبل ما كنتش كنعرف كيفاش ندير الشعر، كنت كنعرف ندير الشعر داير غير هكا، ما كنتش كنعرف. شوف طالع داير بحال هكا، ما عندي الشعر هادي اللي كاينه. ومازال مازال عندك هاد الرسوم هادو؟ باقي عندي واحد dossier عامر بالرسومات. عندك الرسمة ديال اياد مازال عندك؟ دايرة الشعر. كندير غير زغبه هكا، زغبه كتبان طالعه زعما كنبين كل واحد شوية كنغمقها باش ما بحال راه كاين شعر بزاف طالع، ولكن هي كاينه زغبه. donc على هذا الحساب هادي انت كيعجبك ترسمي الوجوه، يعني المناظر الطبيعية. تبارك الله عليك. وشنو شنو شنو الالوان اللي عزازين عليك؟ كنرسم بهم بزاف. الالوان الاساسية والثانويه. يلا اجي نتعلم معك. شنو هما الالوان الاساسية، شنو هما الالوان الثانوية؟ الثانوية يكونوا بزاف يمكن، ياك؟ هما 6. هما والاساسيه؟ الاساسية والاوليه بجوج كاملين بهم 6. قولي لي. كاملين؟ لا الاساسية 3. 3 اللي هما؟ 3 الاحمر والازرق والاصفر. كاينين الالوان المحايده. ولينا نشوفوا دابا الاساسية ونشوفوا الثانوية. يلا نتعلموا. انا راه ماشي بحالك اصاحبي، انا راه عقلي على قد انا، يلا كناخذ واحد شوية ديال المعلومات. ثقة في راسك صافي. الالوان الثانوية هما كاع الالوان الاخرين اللي كيبقاو، كتحيد منهم البني والاسود وال gris. البني ما كيتحيدش، البني داخل مع الالوان الثانوية. نفترض ان وإلا خلطت شوف غير سمعيني، الاحمر والزرق والصفر شنو كيعطيك؟ كيعطيك راسك وراه كيعطي البني. بودكاست داريجا كيدز. دابا دوينا في الرسمة داريج، ياك؟ نفس القضية، مازال شي حاجة مثلا تبغي تقوليها في الرسم؟ صراحة لا، صافي هضرت على كلشي في الرسم. ça marche. باش ندوزو عند سي اياد. la robotique. ال robotique انا راه ما عارف عليها حتى حاجة. كيفاش ال robotique؟ شنو هاد الموهبة هادي؟ شنو كدير فيها ال robotique؟ راه خصكم تكونوا كتعرفوها، راه منطقيا. بحال دابا روبو كيما كان عنده système ديال ال programmation ديالو، بحال دابا الكارطه ديال Arduino، Arduino PC تشارجي Arduino IDE، هذاك كود كيتكتب، هذاك كودات ديال الكتابة ما عنديش معاهم بزاف. وكاين هذاك الكودات ديال mBlock، ولكن الفيرسيونات الهبط 2.2.5 3 ولا 2. دابا هادو des programmations انت كتقادهم. version ديال mBlock باش كتقدر تبروغرامي un bot. وشنو النتيجة النهائية ديال مثلا ملي كتقاد هاد ال programmation داكشي؟ شنو يقدر يمشي يدور يرجع. اجي اشرح لينا. يمشي. نيشان ولا لقاو في détecteur d'obstacles، ال capteur ultrason، داك un bloc un bout الا اكتشفتيه داير عنده واحد العينين بحال هكا. هكا كون عنده واحد العينين، هادوك ماشي عينين هادشي. انا باقي ما كنقرا لهادشي، انا عاد كنقرا في AI. دايره كترمي الصوت، كترمي اشعه صوتية وكترجع باش كتعرف la distance. ملي كيكون كت programmer دابا، نفترض ان هادي 200 متر، نفترض لا ان هادي 50 متر، 30. الا كانت هاد programme، الا كانت la distance بينك وبين un obstacle 30 متر سنتيم ولا متر اللي بغيتي، 30 سنتيم، avancer 200 في ال vitesse ديالو. فهمتك. الا كانت la distance بينك وبين l'obstacle ما بين 30 و 15، مشي ب la vitesse 50. وإلا كان la distance ولا بطيش على 15، stop. تقدر ت programmer الى يدور على اليمين ولا على اليسار. يا سلام يا سلام. donc انت هاد المسائل هادو كاملين كديرهم نتايا وكت programmer هم. عالم عالم، ماشي زعما ياك اريج جالس معنا عالم تبارك الله. قول لي شنو الحاجة اللي الا كان شنو الا كان دابا l'obstacle فحال هكا، هكا ما يقدرش يدور لليمين، يقدر يدور لليسار. فهمتك. يعني انت كت programmer باش ملي كتكون شي حاجة كيمشي بديك يعني تقدر انت ت programmer اذا كانت قدامه شي حاجة ما يزيدش يحبس. voilà هذاك l'obstacle ان اللي قال عليه une fois كيحس به داك الروبو قدامه كيمشي لاتجاه واحد اخر، ياك؟ دابا ال projet اللي درنا حنا، درنا بهذا ديال l'obstacle، يكون واحد l'obstacle كديرو باش كيوقف، وكاين واحد كيهبط شوية بحال tunnel، ملي كتهبط الطوموبيل كيشعل واحد الضوء infrarouge، كنت كدير الضوء capteur de luminosité كيهبط وكطلع وكيطلع كيطلع. وكاين واحد ال capteur ديال l'humidité، هذاك الا بغيتي دير به النباتات بحال ال goutte à goutte، ولكن احسن من ال goutte à goutte. تبارك الله عليك اصاحبي. شوف دابا تقدر ت programmer. كمل لي الشرح هنا، كمل لي باش programmer. كت programmer هذاك ال détecteur بانه الا كانت الرطوبة ديال الارض قل من شي حاجة يطلق الروب، هو كيكون branché مع الروبيني، يطلق الروبيني ديالها بديك الكمية اللي خاصها باش تطلقو حتى كيوصل الكمية طاطاطات فحال ديال l'humidité ويوقف وكيحبس ديك الساعة. هذيك goutte à goutte مزيانه. تبارك الله عليك. هذه من المواهب اللي زوينة بزاف. تبارك الله عليك. ودابا غادي نهضروا في حاجة اخرى اللي اكيد كاينه عند كاع الوليدات الصغار، اللي هما الرسوم المتحركة، ياك؟ ما تقوليش ما كتفرجش في الرسوم المتحركة. لا كلشي كتفرج فيهم، يعني معروف على كلشي. شنو الضحكة اللي درتي دابا؟ راه كيتفرج فيهم، ما عندك باش تضحك عليك، راه كيتفرج فيهم. حنا غادي نعرفوا الا كانت شي حاجة اريد غادي تقول لينا. دابا بالرسوم المتحركة شنو هما الرسوم اللي عزازين عليكم وكتفرجوا فيهم؟ انا عزازين عليا الدبابة الثلاث. غومبول. بإنا لغة يا اما عربية يا اما فرنسي يا اما anglais. انا الدبابة الثلاث كنتفرجهم باللغة العربية الفصحى. باللغة العربية الفصحى. ترجمين ماشي original. كيكون كيكون شي واحد دار لهم دوبلاج، تقدر ديروا لهم نتوما وترجعوهم بالدارجة. حنا غادي نوريك، انا نوريك هاد القضية هادي، خليك معايا وغادي نوريك هاد القضية، اشرح لي كلشي. وانت شنو الرسوم اللي؟ غامبول. دراغون بول. غامبول. غامبول داروين. دراغون بول هذوك الساليتو من دراغون بول زدت سوبر، تفرجت في كل حلقة كاملين وكان كيبقى كيعاودهم. انا كنت باقا صغيرة، كنجي كنبقى كنشوف كنقول هذا مالهم هادو جالسين كيدابزوا، شنو واقع من بين هادشي؟ محاربين مفضيين. وشنو هي مثلا دابا مثلا في الرسوم المتحركة اللي كتفرجي فيهم اريج، شنو هي الشخصية اللي عزيزه عليك فيهم؟ قطبي. وعلاش دابا انا عاد كنعرف معاك علاش عزيزه عليك؟ لانه ابيض، وانا كيعجبني انا الدب ابيض. الدب ابيض كيعجبني بزاف. وكيهضر بواحد الطريقة زوينة. هادشي اللي كيخلي ديك الشخصية تكون عزيزه عليك. وانت شنو الشخصية اللي عزيزه عليك؟ ماشي ضروري في الرسوم اللي كنتي، حتى في دراغون بول ولا في اي شخصية تحس بها عزيزه عليك، شنو هي؟ خاصو شي شخصية علمية. بزاف الشخصية. اعطيني وحده، شي وحده عزيزه عليك. لوفي. علاش عزيز عليك لوفي؟ كيضحكني اولا. تكون مكتئب تتفرج فيه تموت بالضحك. حتى توم وجيري تما واحد الرسم زوين بزاف. هذوك راه حتى انا لدابا مازال كنتفرج فيهم. حتى الناس كبار، حتى الام ديالي والاب ديالي وتقريبا عائلتي كاملة كيتفرجوا فيهم، شي كانوا معصبين كيبردوا بهم. زوينين. وواحد القضية باقا عقله شنو قال لك، قال نتوما راه تقدروا ديروهم بالدارجة المغربية ياك. وهذه القضية اللي انا باغي دابا نشاركها معكم. بغيتكم تعطيوني الراي ديالكم بعدا في الرسوم المتحركة بالدارجة المغربية، كيفاش مثلا تجيكم الفكرة؟ بما انك مثلا اريج مولفه كتفرجي مثلا باللغة العربية، فاش كتفرج اياد باين لغة؟ l'anglais بزاف. ب l'anglais بزاف. واخا حيت كيخرجوا كبر قبل من العربية، ما فياش اللي يبقى صعب تخرج ديك العربية. صافي خليني مع l'anglais صافي. واخا انا صراحة ما عمرني ما تفرجت شي رسوم بالدارجة، يعني ديما كنتفرج باللغة العربية الفصحى. باللغة العربية. وشنو ولا قلت لكم هذه الفكرة ديال الرسوم بالدارجة المغربية؟ فكرة زوينة الصراحة. متفق معاها؟ انا متفقه لانك بحال الدراري اللي كانوا مش مغاربة ولكن ما ساكنينش في المغرب كيدير لا يتعلم الدارجة. برافو عليك. يقدروا يديروا هاد الرسوم، يقدروا يعاونوهم. ما يمكنش. donc شنو قلتي اريج؟ انهم يقدروا يعاونوهم. يقدروا يعاونوهم هاد الرسوم. واجي نديروا واحد التجربة، غنتفرجوا في واحد المقطع من الرسوم المتحركة اللي مدبلجه بالدارجة المغربية اللي من انتاج ديال دارجه كيدز، نتفرجوا فيهم وتعطيني من بعد الراي ديالكم. واخا متفقين؟ مشينا. بودكاست دارجة كيدز. قولوا لي مالكم، شنو اللي واقع لكم نتوما بجوج؟ وكيفاش بغيتينا نكونوا اباط؟ المرايات كاملين اللي في الدار غبروا. صعيب علينا نقدو شعرنا وحنا ما قادرينش نشوفوا راسنا. ها واش المرايات اللي في الدار غبروا؟ انا كاع ما رديت البال. عادي ما تردش ليهم البال حيت ما عمرك شفتي في حتى وحده فيهم. ما كنديهاش في داك الشيء. وليداتي واش بغيتو تفطروا؟ شكون يفطر بالبيض مقلي؟ صحاب لي كتبغي الماكلة اللي كنطيب. بلاتي واش هادشي عنده علاقة باللي وقع الليلة اللي داز؟ ايه انا خبيت كاع المرايات في البلاكارات وسديت عليها. كيفاش؟ عزيز عليا الماكلة اللي كطيب. انا كنت البارح في الكوافير ديال اماندا وواحد الوقيته تفضوا، وموراها بانت ليا شي حاجة كتخرج من المراية وكانت كتحاول تشدني. هادشي حقيقي. واش بصح؟ غتكون الساحرة المراية الشريرة خرجت الحق ديالها على المراية. لا أبات. صافي بركة ما تهر فيا. كيفاش؟ ماشي أنا. بودكاست دارجة كيدز. قولوا لي شنو الرأي ديالكم؟ هاد الرسوم صراحة زوينين بزاف، وهذه اللغة ديالنا كنفتخروا بها، ويقدروا حتى شي ناس اخرين يولوا هما كيفتخروا بهذه اللغة ديال الدارجة. الدارجة واحد اللغة زوينة الصراحة. يعني حتى منين تحطات في الرسوم المتحركة حسيتوا بها مغربية، خدات داك الطابع المغربي. انا حسيت بحال ماشي شي واحد اللي كيدير لها الدوبلاج، حسيت بحال راه غير originalité، داكشي نيتو original. وانت اياد كي نفس الحاجة، يعني متفق معاه. وعلى هذا الحساب تبغيو تفرجوا حتى الفكرة اللي عطيتي دابا. انت ملي شفتي هذه الفكرة قدامك، شفتي رسوم متحركة بالدارجة المغربية، يعني مثلا الرسوم اللي قالت عليها هي باللغة العربية سميتو، الى تحطوا دارت لهم الدبلجة بالدارجة المغربية تما يولوا يكون احسن من هادو ياك، وغادي يكون احسن حتى من الاول. غيولوا كيعجبونا كثار. داك مزيان. ودابا جات اكثر حاجة انا ما كنبغيش نقولها، ولكن للاسف خصني نقولها. ديال انه وصلنا للنهاية ديال هاد الجليسه الزوينة اللي جالس معكم هنايا. والصراحة زعما نتوما تبارك الله عليكم، انا بعدا عندي الشرف جلست اليوم وهضرت مع فنانة وهضرت مع عالم والله العظيم، وان شاء الله مازال نقدروا نديروا شي حاجة من هنا لقدام، ياك متفقين معايا؟ متفقين. وهنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الحلقة، وهاد الحلقة الزوينة اللي كانت مع اياد واريج، واكيد بودكاست دارجه كيدز مازال ما سالاش ومازال بزاف د الحلقات، تسناونا. بسلامه. سلامه.